انا شحال هادي كنت كنعرف ندير كلشي، ندير البغرير، ندير المسمن، ندير الكسكسو، المهم كاع كنعرف ندير وكنعرف نطيب. حاجة وحده اللي ما كنتش كنعرف لها وما كتصدقليش هي الحرشه. كانت ماما مسكينه كتعيا تعلمها لي، والو ما كنعرف لهاش الصراحة. كنديرها كتجي يابسة وعوجه وفيها ليطرات صباعي بلاصة مبوقه بلاصة مفشوشه، المهم حالتها حاله. وكانت وماما كتصرع الحرشه كديرها واعرة، وانا ما داك الحرشه هي اللي ما بغاتش تعلم لي، ودابا وليت نعرف نديرها واخيرا. هنا خديت السميده المويه المتوسطة اللي كنديروا بها الحرشه، عندي هنا قياس واحد نص كيلو هكاك. راني دايرة شوية د الملحة، نزيد شوية، وغادي ندير شوية سكر سنيده اختياري، الا ما كتعجبكمش فيها السكر بلاش، غير باش كتجي محمرة شوية. هانتوما غير واحد الشويوش، قياس واحد معلقه صغيرة ما عمراش هكا. وغادي نزيد زيت الزيتون، انا كنديرها بزيت الزيتون، ما كنديرش الزيت الرومية، كندير الزيت البلدية وما كنعبرش، كنديرها يمين ميزاني. ها انتم قياس واحد ربع كاس مثلا. المهم خاصنا ديك السميده كلها تلبس لنا بالزيت، وما تكثرولهاش عاود الزيت بزاف باش ما تجيكمش كتفرتت. غادي ناخذ شوية من هاد السميده وغادي نخليها باش نقرص فيها الحرشه ديالي. هاد شوية نزيد خمارة ديال الخبز شوية، غير شوية صافي. درت راس معلقه صغيرة، وهنا الخماره الحمراء عندي نص، هذه راه فيها غير نص، حيت كنت déjà درت بها حرشه اخرى وبقى لي داك النص خباتهم، دابا درت النص اللي بقى ليا. غادي نخلطها مزيان وغادي ندير لها الماء ديال الروبيني عادي، ها هو حتى الماء عيني ميزاني. اختي انا ما عنديش العبارات بالكاس، كندير عيني ميزاني، حتى انت ديري عينك ميزانك. انا نوريك القوام اللي خصك تحصلي ليه، ما ديريهاش جارية وما ديريهاش قاصحة. ها انتم شوفوا، هي راه غادا تزيد تشرب وغتزيد تجمع، وما نعجنوهاش، نخدموها غير باطراف الاصابع، غير هكا هكا، ما تعجنش الحرشه ديالها. ها هي غادي نخليها ترتاح واحد 5 دقائق، الوقت اللي تشرب وترتاح مزيان، وعاد ندوزو نقرصوها. هنا خديت المقله ديال وجده، ها هي وجده جايبها معايا من المغرب، ايوا ما كايناش شي مغربية ما عندهاش هاد المقله. غادي ندير شوية الزيت البلدية، انا ما كيعجبنيش ندير الزبدة ولا الزيت الرومية، الزيت البلدية. غندهن المقله ديالي مزيان، من بعد غنرش النص ديال هاد السميده، من بعد غندير الحرشه ديالي. ها هي وغنقرصها. السميده اللي بقات لي نديرها لها للوجه، نسرحها هكا على الوجه د الحرشه. هذيك السميده اللي عندي في الجناب غنزولها باش ما تحرقليش. غناخذ معلقه نقاد لها الجناب، غادي نديرها طيب على عافية متوسطه. من نحس بها طيب غير كيبداو يتحمروا لي ديك الجناب كندير لها هكا، كتبقى تحرك، كنعرفها طابت. غادي نقلبها معكم. وها هي الحرشه ديالي كتجي هكا زوينة وسهلة وفتيه كتذوب في الفم، غير جربيها.